الوقت عم يمرق وما بيفيدنا إلا الحياد. بالحياد نغلب الجوع وبيزدهر الاقتصاد. بالحياد ببطلوا يهاجروا الولاد. بالحياد منرجع القضاء ومنقضي على الفساد. الحياد بيحفظ سيادة البلاد.